عليكم. ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال لا ترانسلاسيون اي لي فيكتور. غادي نشوفوا لو باراغراف ديال somme de deux vecteurs. الوغ هنا عندنا هاد لا فيغور هادي، الا انتبهنا عندنا هنايا هادي اللي عندنا هنا اللي لوناها بالاحمر، عندنا لو فيكتور ا بي. الوغ لو فيكتور ا بي هنايا مرتبط بلا ترانسلاسيون qui transforme A en B. Le vecteur AB مرتبطة بلا ترانسلاسيون اللي كتحول ليا A ل B. Voilà. Donc, l'image de A par la translation de vecteur AB ou bien l'image de A par la translation qui transforme A en B, c'est B. L'image de B par la translation de vecteur BC, c'est C. Voilà. دونك هنا غادي نجيو بحال قلنا غناخذوا هنايا لو بوين ا، غادي نطبقوا عليه جوج ديال الازاحات. الوغ هاد لو بوين ا هذا هو لو بوين فين كان لو بوين دو ديبار. الوغ بالنسبه لا بروميير ترانسلاسيون، بالنسبه للازاحه الاولى غتحول ليا ا غتمشي ليا لبي، غنطبقوا عليه الازاحه الثانيه. الوغ ا وصلت لبي، الازاحه الثانيه فين غتوصل ليا للسي. دونك الا كنا هنايا في هاد لو بوين في لو ديبار هنايا، بون غادي نجيو برومييرمون غادي نجيو لبي، من بعد غادي نجيو للسي. دونك تنقولوا بان ردوا معايا البال هنايا، الصوره ديال ا بالازاحه الاولى هي بي، بالازاحه المتجهه بي سي هي سي. اذا هنا غادي نقولوا بان ا مشات للسي بمجموع المتجهتين ا بي و بي سي. مجموع المتجهتين كنكتبوها. اذا الصوره ديال ا ليماج دو ا بلا ترانسلاسيون اللي لو فيكتور ديالها هي لا سوم دي دو فيكتور ا بي اي بي سي سي سي. اذا الصوره ديال ا بالازاحه اللي المتجهه ديالها هي مجموع المتجهتين ا بي و بي سي. علاش؟ لحقاش درنا جوج ديال الازاحات دو ترانسلاسيون، لا بروميير le vecteur ديالها AB و لا دوزيام لو فيكتور ديالها BC. دونك هاد الازاحه اللي خدمنا فيها على جوج المرات، يعني درنا دو ترانسلاسيون، تنقولوا بان المتجهه ديالها هي مجموع المتجهتين AB و BC. دونك طبقناها على جوج. ممكن تكون هكذا مرتبطين بهذا الشكل، ممكن يكونوا مختلفين، ولكن غادي نخدموا في هذا المثال من بعد غادي نفرقوهم. الوغ غادي نرجعوا هنايا، شوفوا معايا l'image de A par la translation de vecteur AC c'est C. إلا ردينا معانا البال لا فليش هنايا A كتمشي للسي، دونك A كتمشي للسي. الوغ الصوره ديال A بلا ترانسلاسيون اللي الفيكتور ديالها هي لا سوم دو AB et BC c'est C. Et on a aussi l'image de A par la translation de vecteur AC, c'est C. إذن أشنو غادي نلاحظوا؟ on constate que AB, le vecteur AB plus le vecteur BC égale le vecteur AC. Voilà. alors شوفوا معايا هاد المتساويه هاد المتساويه مهمه بزاف عندنا بالنسبه للدرس ديال المتجهات، كنسميوها relation de Charles. alors هاد لا غولاسيون دو شال علاش كتركز ان مجموع متجهتين يساوي متجهه، ولكن ا كونديسيون الا ردينا البال بالنسبه لهاد لا غولاسيون دو شال مجموع متجهتين تساوي متجهه. هنا شنو عندنا؟ ميم لتر بي بي. الوغ ا بي لحقاش ا مشات في الاولى ا مشات لبي كوم سا، ثم بلا ترانسلاسيون الثانيه بي مشات للسي. دونك ا حولناها لبي ومن بعد زدنا حولنا بي للسي، يعني بحال مشينا منين؟ من ا vers سي ايغال ا سي. دونك هذه هي لا غولاسيون دو شال، كتربط ليا ما بين مجموع متجهتين بمتجهه، ولكن يكون هذا الشرط ان مشينا من ا لبي وزدنا نفس النقطه فين وقفنا، هي مناش غادي نبداو.
D'accord. Alors, غادي نعطيو مثلا un autre exemple غادي نسميو مثلا هذا نخليوها هنايا في السي نجيو هنايا نديرو كوم سا نهبط نديرو هنايا مثلا بي ام. الو شنو نقولو بي سي بلس سي ام ايغال بي ام. صحيح بي سي plus CM égale BM. Voilà. ايضا هنا طبقنا لا غولاسيون دو شال. الا شلنا هذا الفيكتور الاولاني بي تحولات ليا للسي دونك بي حولناها للسي ثم زدنا عاوتاني طبقنا ان اوتر ترانسلاسيون هو اننا السي حولناها بدورها الام. دونك هنا درنا جوج ديال التحويلات الاولى بلو فيكتور وفق لو فيكتور او بيان اسوسيي ا لو فيكتور او فيكتور دي سي والثانيه اسوسيي او فيكتور سي ام. دونك شنو اللي تحول بي بحال مشات لي بي تحولات ليا الام. هنايا قسمناها على جوج وممكن هاد لا غولاسيون دو شال ما نديروهاش سولمون غير على 2 نقدر نديروها على 3 4 على حساب اللي بغينا. مثلا غادي نجيو لهنا شوف معايا ا نحولوها لبي من بعد نكمل بي نحولوها للسي والسي نحولوها لام. دونك هنايا اون ابليكي 3 ترانسلاسيون 3 ديال الازاحات. دونك شنو كتكون عندنا ا بي بلس بي سي بلس سي ام. دونك غادي نجيو لهنا نشوف فين كتبتها لكم. الوغ شنو اللي ديبلاسنا لو بوين ا بلا ترانسلاسيون الاولى مشات لبي ثم زدنا فين وقفنا في بي غادي ننطلقوا منها فين وقفنا ردوا معايا البال فين وقفنا نبدا بي مشات للسي. الوغ السي عاوتاني فين وقفنا السي غنبداو من السي. دونك لو بوين دو ديبار سي ا et le point d'arrivée c'est M. Donc هنايا طبقنا la relation de Chasles deux fois. طبقناها premièrement على les deux vecteurs AB BC اعطتنا AC et après زدنا CM نطبقوها la deuxième fois AC plus CM égale AM. ان شاء الله من بعد غادي نكملوا في هذا الكور. au revoir.